السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير خياتي حباباتي متتبعات ام قصي. نقولوا بسم الله ونصلوا ونسلموا على رسول الله. كما راكم تشوفوا خياتي، اليوم جيتكم بهاد la vidéo تاع اللي كنت صورتها لكم نهار الجمعة. كنت خرجت كما راكم تشوفوا بعد ما كنت وجدت فطوري، فطرنا صلينا، باينة فيها هذيك la sieste تاع العشية تاع مور الجمعة. ومن بعد الانسان ينوض اليامات كما راكم على بالكم نخرجوا نوجدوا لشهر رمضان ان شاء الله يا ربي. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، ليا وليكم ان شاء الله اجمعين. كما راكم تشوفوا كانت خرجه la supérette، جبت واش كان خاصني. كل يوم نخرج هكذايا نهار بنهار ولا نشوف واش كان خاصني نزيد نكمل نجيب، كل مرة شوية كل مرة شوية حتى نكملو كامل واش نسحقو ان شاء الله. كما راكم تشوفوا لهنايا، المهم ما جبتش كلش mais ça va، نقصت حويجات هكذايا اللي كانوا على الطريق هكايا نقصتهم. ومن بعد la supérette كيما موالفه نقول لكم حنايا نسا نبداوها بال ménage في الدار، ومن بعد نولو نروحو la supérette، ومن بعد من la supérette نروحو les épices نشوفو شوية واش نقضيو موعنات، واش خصنا واش ما خصناش. alors انا تاني كيما انا كيما نتوما خياتي، كيما راكم تشوفوا اليوم كيما قال الخرجه تاع اليوم، كيما قلت لكم من كل فن شوية، شوية من les épices، شوية من الموعنات، شوية من القضيان. وهي رايحة كما راكم تشوفوا بعد ما كنت كملت منها من la supérette، ديت تاني كان حويجات هكذايا نقصتهم. ومن بعد رحت لهنايا les épices، تاني شريت les épices، شريت الفريك، الراند، زعترة، كامل واش لازمنا. والمحل هذا موالفه نشري عنده، les épices ديالهم ملاح يريحوا bien. déjà موالفه انايا العوام اللي فاتوا كنت نكوموندي يجيبوا لي من المغنية، تجيني ندير توصيل يجيبوا لي. بصح عندي هاد العام ان شاء الله، والعام اللي فات شريت عليه، عجبوني les épices العام اللي فات، alors وليت هاد العام تاني زدت ديت من عندهم. هاي عندهم la chapelure لهنا تاني، يعني واش تسحقي كاين توابل تاعنا، كاين توابل مكسيكيه، ارجنتينيه، كيما واش حبيتي كاين. وكاين تاني عنده تانيك هكذايا الاواني الفخاريه هادوما اللي حبت هكذايا طاجين مغربي، القدور كيما راكم تشوفوا لهنايا. واليامات الجايين يزيدوا اكثر من هكذا. بعد التوابل رحت دخلت تانيك لهنايا حانوت تاع المعنات، كيما كنتم تشوفوا، كيما سبقت كنت بارطاجيت لكم فيديو ديك النهار. لهنا في المحل هذا تاع المواعن تاني عنده ما شاء الله تانيك موعنات شابين، عنده les choix، عنده الالوان bien كيما تحبي، عندك le choix باش تخيري في القدرة، في الكسكاس، في les cocottes، في الطناجر، في les services à café، في المقالي كيما راكم تشوفوا الله يبارك كاين اشكال وانواع vraiment. يعني تلقاي le choix تاعك لهنا، تلقاي الغالي، تلقاي اللي مساعد، تلقاي كل حاجة على حساب سومتها. bien sûr كي تحبي حاجة de qualité وحاجه مليحة وحاجه هي راح تكون سومتها عالية bien sûr، وكي تكون حاجة تاني تاع قيس قيس تانيك السومه تكون تانيك قيس هذيك الحاجة. المهم يكون عندك le choix باش تخيري في la bonne في حاجة مليحة، زعما تكون de bonne qualité في الالوان، في كيما حبيتي هكذايا كاين من كل خير. انا مولفه تانيك نشري لهنايا تاني في المحل هدايا، الاسعار موالمين، حسن الاستقبال، حسن المعاملة، تلقاي كلش الله يبارك لهنايا. خياتي اللي وصلت معايا لهنايا ما تنساونيش ب les j'aime. قبل ما تخرجي حبيبتي من الفيديو خلي لي هذاك ال j'aime، هو اللي راح يطلع الفيديو وتستفادوا تاني اخوات وحده اخرين معانا. اللي ماهيش مشتركة معايا في القناة تشترك معايا في القناة باش يوصلها كل ما هو جديد. فعلي زر الاشتراك حبيبتي، خلي لي تعليق شباب باش تشجعيني. ونقول لكم تاني الفيديو ان شاء الله راح يكون فيديو مور هذا، راح يكون فيديو شباب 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 بزاف. تاني صورت لكم عند محل تاع اواني كيما هكذايا تاع فيما يخص رمضان هكايا، باش انا مانيش ننساكم هكايا ان شاء الله ما نكونش قصرت معاكم. معاكم، وان شاء الله نكون كما قال باش تشوفوا، باش نديركم في الصورة، تشوفوا واش راه كاين برا، واش راه ينباع، تشوفوا الاسعار، ديروا مقارنة، تعرفي وين تروحي من الاول، تعرفي وين تروحي تشري. هكذا خياتي نقول لكم ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وان شاء الله الفيديو الجاي راح تعجبكم اكثر واكثر. خليكم في المتابعة خياتي، وكثروا لي les j'aime حبيباتي. مع السلامة.